واش عمركم بتو فشي دار قديمة وقالوا لكم هذاك البيت وياكم تدخلوه؟ وهذا الشيء اللي وقع لكريم، ولكن الفضول ديالو خرج عليه. كريم مشى يبات في واحد الدار قديمة ديال جدو. الدار كانت كبيرة وبارده، وكيحس بلي شي حد كيتنفس معاه في الظلام. ومع 3 ديال الليل سمع دقان في داك البيت. كريم ما قدرش يصبر، هز الساروت ومشى حل الباب شوية، وغير حل الباب ضربات فيه واحد الريحة ديال القطران والكبريت كتخنق. البيت كان خاوي من غير مراية كبيرة مغطيه بثوب كحل في الوسط. كريم قرب وحيد الثوب، المراية ما بقاش كتعكس وجهه هو، ولات كتعكس الوجه ديال جدو اللي مات هادي 20 عام، كيضحك وكيشير ليه بصباعو باش يدخل المراية. ومن داك النهار كريم غبر والدار تسدات.